أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله قل أتحاجوننا ولنا ونحن له مسلمون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ولكم ما كسبتم ولا